Président تاع l'association. En même temps, je suis un parent. Je suis un parent d'un enfant autiste. انا تحقق بهاد le siège هذا parce que les parents كانوا مغبونين، هادو les enfants ما عندهمش la prise en charge، ما عندهمش وين يمشوا. Donc l'enfant يقول له ولدك autiste et ça c'est le cauchemar، ما كاينش وين يمشي. تخيل le centre تاع les handicapés mentaux يقول له on peut pas accepter votre enfant، فهمت؟ يعني حنا واش درنا؟ حنا pour le moment راه عندنا هذا الاخر، on va travailler، غادي نعاونوهم l'équipe pédagogique تاعنا، فهمت؟ غادي ندعموهم، نديرو كاع الطاقة تاعنا، فهمت؟ شنو هو؟ انا محتاجين، هادو راهم محتاجين مرافقه، فهمت؟ هادو pour le début تاعهم كلشي راهم محتاجين مرافقه. يعني كان ماذا بيا لو كان يكونوا السلطات هنا، مدير الصحة ومدير النشاط الاجتماعي، هاي مدير النشاط الاجتماعي وقفت معنا حتى الاخر، وفرت لنا مربيات، وفرت لنا les orthophonistes، وفرت لنا كل. صح مدير الصحة مازال ما دارش اللمسة تاعها، فهمت؟ دائما نداءات، دائما نداءات، دائما نداءات، مازال ما دارش اللمسة تاعها. حنا تمنينا باش يكون عمل ناجح ويكون عنده نتائج، فهمت؟ يجتمعوا ويديروا لجنة ولائيه، ممثل وزارة مدير الصحه، ممثل النشاط الاجتماعي، ممثل تاع التربيه، ونديروا برنامج ونديروا مساعدة يعني ومراقبه. Chaque fois يجي عندنا واحد يراقب العمل تاعنا، يراقب النتائج تاعنا، est-ce que هذا راح يدير في نتائج ولا ماشي يدير في نتائج، est-ce que راهم في السكة الطريق الصحيح، ما الطريق الصحيح. في الجزائر كاين ثلاثه، في الجزائر كاين في الجزائر العاصمه، كاين في تلمسان. لا، احنا بالنسبة لنا هنا كاين في الجزائر العاصمه، وكاين في تلمسان، وكاين في عين تيموشنت. هذا الشيء اللي كاين غير ثلاثة في الجزائر. مقرات. واه، غير ثلاثة في الجزائر تاع les centres autistes. الاخرين كاع des cabinets privés، des crèches كذا. Mais بهذا البرنامج اللي رانا فيه، فهمت؟ كاين غير ثلاثه. حنا بالنسبة لنا ça fait 2 ans حنا مع هاد، غير خطوة بخطوه، خطوة بخطوه، خطوه، وصلنا للانجاز. حنا نتمنوا احسن، حنا نتمنوا احسن، mais حنا رانا قانعين بالشيء اللي راه عندنا. صح في المستقبل نتمنى احسن parce que c'est une épidémie. راه هذا واحد هذه راه comme une épidémie، راه تمشي في المجتمع، تمشي تمشي تمشي، وما كانش هنا وين كاين médecin يقول له ولدك c'est un enfant autiste et ça s'arrête là. وين توجيهات؟ وين يمشي؟ وين شكون يتكفل به؟ شكون اللي يراقبه؟ شكون كذا؟ انا pendant 5 ans درت درت وار درت 5 pendant 5 ans و c'est pas pour ma fille parce que je sens que c'est trop tard pour elle، mais درتها pour les enfants autistes. انا عاونتهم، درتها pour les enfants. شكرا شكرا شكرا. وهذا المقر حنايا انا اول مرة ونجي بعد ما وافقت عليه، ولكن هو الرحمة الاولى اللي نديرها.